12 okay؟ خلص ما في لزوم كل واحد ياكد ويبعت okay. انا ما اسالكم. ما بقى تبعتي له مسجات بيقولوا لي okay. هي okay خلص okay. ما عندك عم تقول okay. ما عندك بتقول okay. ما حدا يقول okay. بيقول له انه مثلا shooting بكره ما في مثله الساعة كذا كذا، ببلش الخنطنه okay okay okay، هذاك بيقول له okay، هذاك بيقول له okay، هذاك بيبعت like، هذاك بيقول له see you. ما بقى تبعت okay. ركب لك okay. في مجال ما بقى حدا يبعت okay على ال group قبل ما اطلع من ال group؟ إذا بعد حدا بيقول okay رح أعمله okay. موجود طبعا، موجود موجود. okay. لا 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 لا. مين بيقول okay بعد؟ قال لك طيب إذا بعد نادين تبعت message لما في مثله على واتساب انه بكره تصوير وبتبعتي okay، ما قتلكم انت ومروان بستاني واحمد جردلي وانطوني مرشاق وهول بيت سالم، هيدا هو خيو، تبعتوا okay ما حدا يشيلونا، وانت بتبعتي okay see you، ما قتلكم كلكم. طول بالك يا حرام، طول بالك. زيحوا ايدكم، زيحوا ايدكم يا خيي خلص. ما بقى تبعتي له مسجات بيقولوا نادين جيبوا لي علكه، ما بتطلع خواطر بلا علكه. sorry ما بعرف احكي. لك من الاثنين. انت مين؟ الله لا يوفقك. وانت؟ يي ذنبه. حبيبة قلبي يعني. ايه بعرف، يلا نهار يا حشيش. في أغنية خاصة فينا بالجنري. زركتك بالاسانسير الو وصلنا خلص مش الحال. شو غديتك اليوم؟ شو غديتنا؟ فلافل. شو غديتنا؟ كثير عليكم الفلافل. نحن علينا كثير فلافل. اجري عم توجعني. انت دخلك مش الشمال عم توجعك؟ معلى اليمين؟ بلا الشمال اللي عم توجعني صح؟ شباب خلصنا التصوير، يعطيكم العافية. okay okay. انت قلتي okay؟ مش okay. انت قلتي okay؟ اكشن.